ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا وأبشروا بالجنة. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. اللهم آمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر
واسجدوا لله ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله واسجدوا لله ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا اللهم امين يا رب ان شاء الله. واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها إنه على كل شيء قدير ومن آياته أنك ترى فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها إنه على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم
على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من ختامه مسك نعم نعم مفيش فايدة
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها बैठ जाओ भाई, बैठ जाओ। अशूर शम्स शम्स भाई, बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ। कारी साहब जरा मजा, बैठ जाए बैठ जाए फिर। सब बैठ जाओ भाई, बैठ जाओ बैठ जाओ। माशाअल्लाह, तबारक अल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. كمان भाई बैठ जाए बैठ जाए बैठ जाए बैठ जाए बैठ जाए भी बैठ जाए। आप बैठेंगे तो वो पढ़ेंगे। बैठ जाओ बैठ जाओ। तैयब माशाअल्लाह, बैठ जाए भी बैठ जाए। स्टेज वाले भी बैठ जाओ भाई, बैठ जाओ। स्पीकर को न छेड़ो, बैठ जाओ। माशाअल्लाह, शेख वजद में आए हुए हैं, खुदा के लिए बैठ जाएं, उसको सुने, बैठ जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम والشمس وضحاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. صدق الله العظيم.